السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. بالنسبة اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم تويبات ديال الكريب وديال المليفه لولا اللي تبارك الله ما شاء الله ولات خدامه بزاف. هاد المليفه لولا، انا براسي كنت كنسمع المليفه كيسحبني شي توب غليظ ولا سخون بحال المليفه، ولكن المليفه لولا واعرة فنه، كتلبس على طول العام. درتها جوج اعياد متابعين، درت نفس الثوب، بدلت غير اللون. شي حاجة اللي كتبقى top الصراحه. بالنسبة للناس اللي كتسولني على توقيت العمل ولا الوقت اللي كنكون في المحل، كنكون في المحل اختي من 3 حتى ل 8 العشيه، كنكون دائما في المحل. الصباحات كتكون عندي السخره هكا، تقضيه السلعة ولا شي حاجه، نقدر ما نكونش عندك. غير الصباح بغيتي تجي فيه، تواصلي معايا غير في واتساب، ديك الساعة ندير معاك النهار نقدروا نتلاقاو ان شاء الله وتجي، مرحبا بك. بالنسبة للتوصيل، اللي ما تقدرش تجي المحل، التوصيل راه كاين جميع المدن، فين ما كنتي كتوصلك الامانة ديالك حتى لباب الدار. بالنسبة للتويبات، كما قلت لكم، بالنسبة شحال من وحده كتواصل معايا ما كنحط لكم بحال هاد les vidéos اللي كنلاصق لكم الفولار اولا الشال مع الثوب، كتقولي واش ممكن ناخذ الثوب بوحدو، واش ممكن عاوتاني ناخذ عافاك les châles بوحدهم، راه عندي جلال في دوك الالوان وما عنديش ليهم les châles. بطبيعة الحال ممكن تقدري تاخذي تويبات بوحدهم وتقدري تاخذي حتى les châles بوحدهم. التوصيل راه جميع المدن، فين ما كنتي قدرتي تجي للمحل، شرف كبير ليا انك تجي للمحل، ما قدرتيش تجي راه كاين التوصيل فين ما كنتي. بالنسبة للمحل في مدينة كازا، في حي مولاي رشيد، الاقامات ديال البيضة مقابله مع مدرسه الترمذي، والتوصيل كما قلت لكم اختي جميع المدن. ودابا غادي ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا التويبات اللي ناسقت لكم، لا الكريب ولا المليفه لولا. بالنسبة للناس اللي كتسولني على جوهره، راه حتى جوهره كنجيبها، غير هي كنجيبها sur commande، ما كيكونش عندي فيها عدد كبير، خصوصا دابا بداو كيخرج فيها الزواقات بزاف، ما قدرتش نتقدى منها بزاف، كل مرة كيخرج موديل ما شاء الله. المهم اختي تابعي الفيديو حتى الاخر، عجباتك شي حاجة سكريني وصيفطيها ليا في الواتساب. ودابا غندور لكم الكاميرا باش تشوفوا التويبات واللوينات اللي وجدت لكم ديال هذا الاسبوع ان شاء الله. اللوينات كلهم غزالين ما شاء الله. شوفوا ليا، ناسقت لك معاهم اختي حتى الفولار باش بلا ما تعذبي ليا وتبقاي تقلبي ثاني على فولار الجلابه. هاد الثوب هذا في الاحمر، احمر نيت كما كتشوفي في الكاميرا، ماشي البوردو، احمر، ودرت معاه هذا فولار مربع ديال 49 درهم. وهذا الموطار حتى هو عجبني ندير معاه هذا اللون foncé عليه شويه، فيه لونو فيه dégradé، يعني بحال ال marron، يعني حتى لا خدمتي هذا الثوب هذا غتحاولي تدخلي ليه هذا ال marron اللي فيه او هذا ال blanc cassé هذا بحال ال gris، غادي يجي غزال في اللبسه ديالو ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما قلت لكم الفولارات كيعاونوا ملي كندير لهم بحال هكا، كيعاونوا حتى في الخدمه، كيساعدوك على الالوان اللي باغا تدخلي في الجلابه. كنتي غتخدميها اللون في اللون ما فيها باس. شوفوا لي هذا ال rose bébé هذا، درت لكم مع هذا الشال كريب ديال 70 درهم. شال هذا كريب، شوفوا اللون ديالو، حتى هذا ال rose بغيتي تخدميه اللون في اللون، بغيتي تدخلي ليه ال gris، بغيتي تدخلي ال noir، كيجي فيه حتى هو زوين تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لهاد التويبات كما قلت لكم كريب 170 درهم، كريب كوريا première، تعرفوا على حسابي اللي حشمنا يا ربي، دائما هو اللي خدامه به. وشوفوا لي هاد اللوين هذا كيحمق، والفولار اللي درت ليه هاد اللون كيجي مع السميمرات واعر على حسابي هو وهذا. هاد الالوان بجوج، هذا راه مغلوق وهذا مفتوح، هادو كيجيو مع السميمرات خطير هاد اللوين هذا. هنا درت معاه فولار ديال الحرير، هادو ديال الحرير 130 درهم، قولوا 120 درهم ما فيها باس. هذا فولار ديال الحرير داخل فيه ال rose واللون ديالو وال dégradé يات. هذا وهذا كما قلت لكم السميمرات كيصرعهم هذا اللون هذا. شوفوا لي هذا مزيان، راه مفتوح على الصورة واحد شويه، وهذا حتى هو راه مفتوح. انت اختي اللي عجباتها شي حاجه، انا نحاول ما نزربش باش تسكريني على خاطرك، اللي عجباتها شي حاجة دير لها screen ودوز الواتساب تصيفط ليا screen اللي دارت وتعطيني العنوان ديال المدينة فين كاينه باش ان شاء الله نصيفطو لك حتى لعندك. بغيتي التوب بحال هكا نصيفطو لك، بغيتي تخيطيه عندي النيت تخيطيه مرحبا. كتاخدي التوب والفولار اللي بغيتي القصارين وكتصيفطي ليا الخياطة اللي بغيتي، كنصيفط لك التوب ناضي بفولارو مخيطه جليلبه وكلشي. بغيتي تقدايهم غير تويبات مرحبا والف مرحبا. حتى التواب راه كنصيفطهم بحال هكا كما قلت لكم. les châles هنا راه مخلطاهم، دايرة ديال 70 درهم وديال 130 درهم وديال 50 درهم. هادو هنا عندي المليفه لولا، المليفه لولا تبارك الله ما شاء الله عليها، الطالب بزاف هاد العام هذا، خصوصا في الصيف حيت مبرده. هي لابساها انا نيت، هي هادي اللي لابسه طرزها باليد. هاد التويب ديالها كي كيجي مليفه le lin. درت معاها هاد الفولار هذا لكم، درت معاها هذا ديال 50 درهم. هذا هاد الترابي هذا كما شفتوا، درت معاه شال ديال 80 درهم ديال 1600، فيه لونها وفيه dégradé، تقدري تدخلي ليه هاد اللوينات اللي فيه. هذا في هاد الباج مسكي كما كتشوفوا اللوين، درت مع هاد الفولار ديال 50 درهم. وهاد اللوين هذا اللي خطير ما شاء الله، شوفوا لي اللون ديال الثوب بعدا. درت مع هاد ال châle crêpe ديال 130 درهم. يمكن غتسمعوا الصداع على برا، اليوم خليت المحل محلول وكنصور. وتقدري ديري ليه هذا اللي لونه هذا 70 درهم، الشيلان ديال lycra هادو. تقدري ديري مع هاد الشال، انا نوريك كيجي بحال هكا اللون في اللون، وتقدري تخدميه في لون اخر. وتقدري ديري معاه حتى هاد اللوين هذا، عجبني فيه الصراحه، طلع فن هذا châle crêpe هذا 100. هادو شحال خليتهم لكم؟ 130 درهم. المهم التويبات هما هادو كما قلت لكم، اللي عجباتها شي حاجة ما عليك غير تسكريني وتصيفطي ليا. كملي الفيديو كامل، شوفي على خاطرك وشوفي جليلبات اللون اللي باقي ما عندكش. ان شاء الله راه كتواصلي معايا واتساب، كتصيفطي ليا screen ديال التويب اللي بغيتي، كنعطيك ال compte ديالي، كتصيفطي فيه يا avance يا المبلغ كامل، وكتعطيني العنوان ديالك. انا غير كيوصلني الفلوس ديالهم صافي راه كنجمع لك ال commande ديالك وكنصيفطها لك ديك الساعه. بغيتي تعطيني قياسات كنخيطهم لك انا، مرحبا والف مرحبا. دخلي القناة عندي الا كنتي كتشوفي اول مرة الفيديو، غتشوفي تما موديلات ديال الخياطه، تقدري تسكريني اي موديل غنخدموه لك. بغيتي شي موديل عندك انت ماشي ديالي انا، حتى هو ماشي مشكل، حتى هو تنخدموه، مرحبا والف مرحبا. ما عليك غير تصيفطي ليا الموديل اللي بغيتي والقياسات مضبوطين، راه كنخدموهم ان شاء الله. وهادو هما التويبات ديال هذا الاسبوع هذا. شوفوا لي اختي، كل مرة كنجيب لكم لوينات في شكل. هاد الصف هذا كما قلت لكم، هادو مليفه le lin، غزاله مليفه le lin، طلعت واعرة واعرة صراحة كتحمق. نوريكم وحده بحال هذا كيفاش طلعت بالطرز رباطي باليد، سمحوا لي نوريها لكم هنا. ها هي، شوفوا لي كيفاش كتجي فيه المليفه le lin. المهم مع الاضاءة راه كيبان لكم دابا مختلف. خدمتها قطيب برشمان وتخدمات على هذا الشكل، فنه فنه روعه. شوفوا لي الطريزه باليد. المهم راه مع دابا كنحرك التليفون غيبان لكم، كل مرة يبان لكم فلون. جا غزال، ولون الجلابه راه ماشي هو ديال كتشوفوا دابا في الكاميرا، ما كما قلت لكم ما شاعلاش الضو بزايد. شوفوا لي الطريزه. بالنسبة لثمن هاد الجلابه اللي تبغي تعرف ثمنها 800 درهم. وندوزو اختي دابا نرجعو للتويبات ديالنا كما شفتوا هادو. لا بغيتو شي موديلات اخرين تواصلوا معايا في الواتساب، راه نصيفط لكم الموديلات اللي تخدموا بهم. هاد الحمر هذا تا هو يجي جلابه هكا لون في اللون، ويجي حتى قفطان بالتنبات اولا بالعقيق في الصدر، راه يجي شي حاجة زوينه. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وبالصحه والراحة للناس اللي خداو ولا الناس اللي غياخذوا قبل. بغيتي حتى التوب بلا فولار ماشي مشكل، تقدري تاخدي التوب بلا فولار. وحتى لو بغيتي الفولار مثلا، سمحوا لي على الصداع، مثلا عجبك هاد اللون عندك انت جلابه وما عندكش فولارات، تقدري تاخدي حتى الفولارات بوحدهم. واللي بغات فولارات اخرين دوز للمحل، مرحبا والف مرحبا. المحل في مدينة كازا في حي مولاي رشيد، الاقامات ديال البيضاء مقابله مع مدرسه الترمذي. وبالنسبة لتوقيت العمل كنكون دائما من 3 حتى ل 8 العشية، كنكون في المحل العشية كاملة دائما، ما عدا نهار الاحد هو اللي ما كنخدموش. وشكرا لكم بزاف على المتابعة واللي يخطيكم عليا كاملين. ما تنساوناش من ال partage البنات، وما تنساوش تدخلوا la page انستغرام، راه بحالها بحال اسم القناة حتى هي الجديد مع حنان، كنشارك فيها حتى هي كلشي، وكيجيني كما قلت لكم التصوير ساهل، كنحط فيها هي اكثر. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.